تكوين أستاذ كيفاش تكوين؟ تكوين هو فهمتك. تكوين مهني زعما واخا حنا جايين صافي. دونك غادي نمشيو لبطاقة نهبطو شوية لتحت. بالنسبة للبطاقة خاصة بتلاميذ مستوى الجهة المشترك في المسار المهني، الدراري مكاينش حتى شي حد عندنا في المعرفة الإدارية المهني، وبالتالي هاد الجهة هادي مغاديش تدير فيها. فكنهضر على الجهة المشتركة. واش كاينين الدراري معانا ديال البريمير باك والدوزيام باك؟ شكون اللي كاين في البريمير والدوزيام باك هنا؟ رحباني إكرام، السؤال ديالك أستاذ باش يكون ضروري مع بطاقة الرغبات أو بطاقة الترشيح معا بالنسبة للجهة المشتركة أيضا. إلا كنتي في الاختيار ديالك باغا ديري علوم تجريبية ياك، راه كتعمري غير بطاقة الرغبات فقط. أما إلا كنتي تختاري في الاختيار علوم اقتصاد وتدبير أو علوم رياضية أو علوم تكنولوجيا ميكانيكا أو كهرباء أو فنون تطبيقية، هادي كتعمر بطاقة الرغبات كما وريتكم، وكتمشي تاني بطاقة الترشيح الخاصة وكتعمري المعلومات ديالها حتى هي. صافي فهمتي يا إكرام؟ جاوبيني ب5. إلا فهمتي جاوبيني ب5. خير تما هنا هي بطاقة الرغبات. نادية سارة نسيت لكم مزيان، ها هو للمرة الرابعة راه كاينة في لاباج. نقرا هاد السؤال. سلام أستاذ مضر الله صافي. هنا هي سلام أستاذ، بالنسبة لي هادشي اللي بغا يدير تكوين إمتى؟ تكوين مهني يا يوسف؟ واش تكوين مهني ولا واش تكوين مهني ولا هذا البكالوريا المهنية؟ جاوبنا يوسف. تكوين مهني غديرو بمستوى ديال 5 جيل، يعني غتمشي تدفع ترجع للمستوى ديال التأهيلي، مستوى التأهيل في التكوين المهني غادي بالنيفو ديال 9. واش فهمتي؟ واش التكنولوجي كاينة فقط في سيت ملول؟ لا، التكنولوجي مكايناش في سيت ملول اودي، كاينة في بشيرة في حمام الطوافي. كيفاش كتنتقل من البطاقات؟ سمحوا لي ما تبقاوش تصيفطوا لي كيستيون واحد تابع الاخر تنقرا السؤال. صافا ما تصيفطوش حتى شي سؤال تنقرا. شنو تكون سمحوا لي راه تكون تاع هادشي. ما تكتبوش لي كيستيون حتى نجاوب سؤال بسؤال عاد تصيفطو ياك. يلا صبروا عافاكم، ما تصيفطوش حتى شي ميساج الله يخليكم باش نطلع نشوف الميساج لي كاين فوق. بالنسبة لها تكون مهني نكتب كريمة. كيفاش كان تنتقل من بطاقة الرغبات إلى بطاقة الترشيح؟ واش نكتب سينس مات ديريكتومون؟ لا بنتي شوف، راه هاد البطاقة كيبان لك ليكرون ديالك بعدا. جاوبيني كريمة. لا شي حاجة جاوبيني واش كيبان ليكرون ديال ديالي؟ واخا يوسف صبر غنجاوبك، غير صبر. هاد كريمة نتسنى واش كتسمعيني؟ كريمة كتسمعيني؟ فوالا ملي ما كيبانش ليك داكشي علاش ما تبعتيش معايا. ريغلي لي بارامتر عافا بنتي، ريغلي. كتسمعيني ولكن ليكرون خصك تشوفيه. ريغلي لي بارامتر الدراري عرفو كريمة. يلا بين ما تريغلي البارامتر نجاوب على يوسف. يوسف اشنو قلت يا يوسف؟ يوسف ولدي قلتي لا نوض الدين، هذا نوض الدين نجار.
بالنسبة اللي بغا علوم رياضية يعمر الاختيار الأول والثاني بعلوم رياضية ضروري، أنه يكون الاختيار الثالث يختار. ماشي ضروري، غير هو مزيان دير اختيار الثالث يختار، لأن أنت ما ضامنش راسك واش غيقبلوك في علوم رياضية، فهمنا؟ دونك اللهم دير الاختيار الثالث أنت تختارو عوض أنه يختاروا عليك هما في المجلس القسم، فهمنا؟ اوكي. يوسف صافي حبسو الميساجات، كنقرا الميساج ديالي. السلام عليكم. وي خليل خليفي اللايف غادي راه كان اونغيستري. شنو ها هو راه كان اونغيستري هذا. ما عرفتش باش نقراش نستوعب في j'espère يبقى لي ولادي هكذاك. يوسف باقي ولا كتقرا حتى البريمير باك عاد ندير تكوين نهائي. اي فوالا خصك دير تقرا بريمير باك ودير تكوين مهني بالنيفو تكنيسيان، كديرو بنيفو باك، تمشي دير ديبلوم ديال تكنيسيان حسن هكاك عوض انك ترجع للتروازيام اني كوليج. صافي. شكون السؤال الاخر؟ الدراري حبسو الميساجات كنقرا السؤال اللي يبقى. صافي كريمة قد ديتي ليكرون خالية. واش التكنولوجي قلنا التكنولوجي كاينة في مات ماشي في الفنلان شايفة. أستاذ واش سيونس مات صعيب؟ اش نقول لك، إلا كنتي طيارة في المات وكتفهم مزيان وزيد عليك كتخدم لي زيكزارسيس بحال كيما كناكل الخبز كيما كنقولو، توكل على الله. أحسن حاجة دير هي هاديك، ولكن راه كنأكد بأنك عزيز عليك المات والكيدي كتخدمو مزيان. أما إلا كان عندك صعوبة ولا كتقاتل يلاه كتجيب معدل ولا ديك 12 13 كديما اللي يقول لك دير راه تكرس. فعلا هو صعيب على اللي ما بغاش، تسمى اللي عنده حب لداك الميدان وميكلي راه ما غاديش يجي صعيب. صافي. بالنسبة للمعامل ديال المات في سيونس مات راه سعود الفيزيكس لا، دونك هانتوما من المعامل كيبان ياك. تسنى نقرا السؤال. سمحوا لي ما تصيفطوش حتى ميساج كنقرا الله عليكم. رسلوا ميساج عطاكم باش نفرجي. بقاو معايا واحد الدقيقة كنشوف السؤال بالنسبة هادشي طلع الفوق كاع بزاف. شكون أحسن سيونس مات دي ولا على حساب كنتا، على حساب كريمة. سيونس اشنو الفرق بين شفتو لي ميساج ديالك، شنو الفرق بين سيونس مات أ وسيونس مات بي؟ إلا كنتي ما كتحليش لي جديتي، ما عندكش مع ديك لي جديتي كتبسطوك وفيها كثرة الهضرة وهذا وهذا، هذا الأفضل ليك أنك دير سيونس مات بي. داكوغ، لأن ما كيقراوش حتى في الدين، كيقراو بلاصة واحدة الماتير سميتها سيونس دانجينيور. أما إلا كان عندك ناشدتي مزيانة وكتعجبك ديري سيونس مات أ. و بليس دو سا إلا سولتي الدراري ديال سيونس مات بي راه يقول لك الماتو ديالهم شوية أصح مقارنة مع سيونس مات أ. داكوغ. اوكي. آخر أجل من أبدأ الاستمارة هي 15 بنت. صدمة. محمد أمين، واش كاين فرق في الاختيار في المدارس العليا ما بين سيونس مات و سيونس اكس؟ وي بيان سور كاين فرق. سيونس مات دائما هما الاولين اللي عندهم لي شونس قابلين على لي زوط. علاش؟ لأن لا نوت دو بريسيليكسيون ديالهم كتكون ناقصة مقارنة مع لي سيونس اكس فيزيك ولا لي سي بي، و مطلوبين هما على الآخرين، هما قلال أصلا دونك كيكون عندهم لي شونس. أما سيونس اكس كيكونو كثار وبالتالي لا نوت ديالهم كتكون دائما طالعة. فهمنا؟ أستاذ شرح لينا الفرق ديال
صبروا ما تصيفطوش الميساج. فهمتي؟ ستاج شرح لينا افاق ديال ليكونومي. افاق ليكونومي راه لحت لكم واحد البوست في لاباج فيها جميع الافاق ديال كل شعب، الله يرضي عليكم. لان بالنسبه للافاق بلا ما تطرحوا هذا السؤال راه كاين الجواب ديالو في لاباج. رجعوا لاباج وشوفوا المنشورات السابقه راه تلقاو كلشي. ما هو اخر اجل لمنع الاستمارة؟ قلنا لو 15 افريل. بالنسبه للسيونس مات بي واش عندهم افاق اكثر من ا؟ لا بحال نفس الافاق اللي عند السيونس مات هما اللي عند بي بحال هادي. واش الا درت سيونس مات الدراري صبروا ما تصيفطوش لي ميساج كتاب. شوف الدراري اتفقوا على واحد المنهجيه الله يرضي عليكم فاش تعاونوني ياك. اون فوا واحد فيكم لاح السؤال ما يلوحش الاخر السؤال حتى نجاوب فيه، يعني انا جاوبت ليه هذا السؤال ديالو غادي لوح الميساج الثاني. داكوغ حيت راه ملي كتكثروا الاسئله ما كيبقاش نعرف شكون اللي سبق وكنطلعوا هذا. يلا كنوصل دابا. واش الا درت سيونس مات في الاولى باك يمكن نبدل العلوم التجريبيه في الدوزيام باك؟ كيفدي سفيان جاوبني، واش كتهضر على الدوزيام باك ولا؟ داكوغ وي ممكن ما كتسماش علوم تجريبيه، كتختار ديك الساعه اما لي في فيتي ولا فيزيك. ممكن تغير في الاول تاع عام ديال الدوزيام باك كدير علوم فيزيائيه. طوبي ما تزربوش ليها لي كيستيون عطاكم شنو هما اتفق منها. واش الطريقه ديال البطاقه فهمتوها؟ صافي دابا كنا نشوف هاد الميساج اللي كتبناها. واش كتكون لا نوت ديال سيونس مات ناقصة على؟ صبروا الدراري ما تصيفطوش واحد اللي نقراو هاد الميساج. واش كتكون لا نوت ديال سيونس مات ناقصة على النقطة ديال سيونس اكس مدارس؟ ماشي ناقصة لو سوي لا نوت دو بريسيليكسيون كتكون هي فعلا ناقصة. مثلا نعطيك مثال الو لنفرض باغي دير لي كلاس بريباراتوار. لي كلاس بريباراتوار الا قارنا سيونس مات مع سيونس فيزيك ولا اس بي تي عندهم لي شونس اكثر من الاخرين بالقبول. 90% ديال البلاص ديال الشباب ديال بي اس تي ديال سيونس مات كتبقى 10% للفيزيك. هما كيكونوا لي نوت ديالهم فعلا ناقصين مقارنه مع الاخرين. هذا هو لافونتاج. زائد لا ميم شوز بالنسبه لي زوطر انستيتيو المعاهد الاخرى بحال الانسان وهذا. نشوف استاذ الا كانت بديت نولو صبر تصيفطو تا ميساج لعندكم نقرا هاد السؤال. الدراري حبسوا الميساج ماشي مشكل باش نقولو انت طلب ديال التكوين بنيتو باك حنا زاد حتى المغامرة كيدير شي شهر شي ساعات حالات على دمرتي الخانات كاملين سيونس مات وما قبلوش. الدراري ما تصيفطوش حتى شي ميساج. نقراو هاد السؤال هذا هو شنو جو بونس الميساج كان في حالة ما عمرتي كلشي سيونس مات في دوك الاختيارات ثلاثة وما قبلوكش يعطيك الاختيار البديل اللي هو قريب سيونس مات اللي هو هذا سيونس اكس. اوكي واش تكون لا نوت ديالو قلناها. استاذ جاوبنا على الميساج ديال جسد. عاود لوح لنا داك الميساج راه كتصيفطو قوة الميساج ما كيبقى ليا يبان ليا والو. ما جاوب شنو هو المعدل اللي خاصك تجيب
باش غتقبل سيونس اكس. لا سيونس اكس مفتوح، اون فوا تنجح غير ب10 صافي راه دير سيونس اكس ماشي مشكل، هو ماشي شي وحده خاصه. الدراري اللي شفتو ما جاوبتوش على السؤال يعاود يلوحو حتى يشوفني جاوبت. انت يمكن ندفعو الطلب ديال التكوين. قلنا الا كنتي كتهضر على التكوين نيفو باك راه مازال بين شهر 5 و 6. واش محتاجنا اصبر واش ما تجاوبوش على الميساج ديالنا؟ منال شنو هو الميساج ديالك بنتي؟ قول لي يلاه راه كنتسنى. شنو هو المادة اللي خصك تجيب في الباك باش تقبل لا ميديسين؟ العام الفايت شدو ب15 شي حاجة كدا و50. العام اللي قبل منو 14 90. المهم ولا 14 الفوق. بالنسبة للسيونس مات صبر سيونس مات واش كتكون اون سيليكسيون على حساب النقط؟ وي خليل سيونس مات كتكون اون سيليكسيون كدوز على يدي كان هكذاك. هل يجب استقرار ميساج؟ شنو هي؟ الدراري الله يخليكم نقول لكم واحد الكلمة، سمحوا لي واحد الدقيقة. أنا نعيط السمية ديال الشخص هو يلوح لي السؤال نجاوبو، نعيط السمية ديال الآخر يلوح السؤال نجاوبو هكذا. إذا الطريقة اللي كديرو راه كتكلفوني والله. شحال من واحد دابا طرح السؤال الفوق وراه مجاوبش عليه. دابا باش يستافد الجميع وكلشي نجاوبو عافاكم ما تلوحو حتى شي سؤال فنعيط بالسرية صافي. اتفقنا إخوان؟ يلا بارفي. يلا حبسو دابا من أوكي صافي، حبسو من أوكي، حبسو من أوكي. هادي غنرجع للفوق هنايا عافاكم وغادي نعيط بالسرية. حبسو من أوكي الله يرضي عليكم. مباقيش تصيفطو حتى ميساج كنعيط بالسرية. نطلع الفوق شوية باش نقلب على شكون واخا بارتيسيبون. نور الدين أنجار عندك شي سؤال؟ نور الدين أنجار لا تخي بيان. شكرا نور الدين على التفاعل. هكداك سعيد المقدمي، سعيد المقدمي. خليل الخليفي. اوكي خليل، شحال ما هو المعدل اللي خاصك تجيب باش تقبل سيونس مات؟ مزيان. سيونس مات نفس الطريقة اللي كنديرو في سيونس مات اللي كنديرو في السيونس ايكونومي. كنستقبلو الطلبات ديال التوجيه ديال الطلاب الراغبين في ولوج علوم رياضية، كنشوفو العدد ديالهم شحال. كيستقبلو الطلبات من المعرفة ومن المؤسسات الأخرين اللي بغاو يجيو يديرو سيونس مات في المعرفة. داكوغ دابا كنشدهم كلهم، أنا اللي كندوز هاد العملية الفيديو، كنحطهم كنرتبهم كندخلهم في الأورديناتور كنرتبهم على حساب واحد المعادلة. كناخدو فيها المعدل ديال الماط، المعدل الفيزيك، المعدل ديال السي بي بي، المعدل الفرنسي، المعدل ديال الدورة الأولى. كلشي هادشي كيتحسب على واحد المعادل. داكوغ كنرتبو التلاميذ على حساب ديك لا نوت دو بريسيليكسيون. مع الإدارة كندوزو كنتفقو على شحال من قسم غنديرو ديال سيونس مات، شحال العدد اللي خصو يكون في كل قسم. نفرض مثلا جوج الأقسام ديال 30 ديال 60 غير مثال. دونك هادوك الطلبات كاملين كنرتبهم على حساب ديك لا نوت دو بريسيليكسيون
ديك المعادلة اللي قلت لكم. وملي كنوصلو ل60 كنديرو لا ليست برانسيبال. صبري عند ما تصيفطيش ليا حتى شي سؤال، الله يرضي عليك راه غنعيط بالسميات. كنديرو لا ليست برانسيبال، كنوصلو ل60 كنحبسو. هادو كلهم اللي كلاصاو 60 الاولين راهم مقبولين. كنفتحو واحد لا ليست كومبليمونتير، لا ليست داتونت كتسمى، كنحطو فيها حتى هي واحد 10 ولا 15 ديال الناس اللي جايبين المعدل ما وصلوش لا ليست برانسيبال، وكاو شي واحد من الشهر كنعوضوه بالاولاني في لا ليست، وكتكون الليست ديال المرفوضين. هذه هي الطريقة، فهمتي خالد؟ صافي. نمشي هند، غير صبري غادي نعيط لك الله يرضي عليك. يوسف باقي، يوسف باقي. لا ما لا صبري غادي نجاوبك، ولكن غادي بالترتيب انا الله يرضي عليك. صبري عقلي على هذا السؤال ديالك كتسناو فيك وغادي ترحم. واش لي ميساج اللي كنصيفطو كيجاوب عليهم الاستاذ؟ وي قولوا ليها، وي قولوا ليها وي، وعاونوها الا كان ممكن تحل المشكل بالصوت. الو يوسف، عندك شي سؤال يوسف؟ سير بالله يرضي عليك. شنو هما خدامي تاع ليكونومي وشكرا. الدرس يوسف اش غنقول لك، راه كثير الخدام ديال صعيب نحددهم لك كاملين. بون نتكلم القطاعات، قطاع الاقتصاد، قطاع التجارة، قطاع الخدمات، ممكن نوجههم للدري اللي عنده بكالوريا ايكونومي، بنكات، الشركات، وزارة الاقتصاد المالية، الشركات الخاصة، المهم كتعرف جميع الميادين اللي فيها الاقتصاد ممكن يوجهها التلميذ اللي حامل بكالوريا اقتصاد، على اساس انه كمل الدراسات الجامعية ديالو من بعد في لي زيكول. كريمة اوكي. الو تيزكي سفيان، تيزكي سفيان عندك شي ميساج؟ سعيد ما نجاوبش تما تجي نقطة الله يرضي عليك واش ندير؟ لا اوكي. حسناء بلال، حسناء بلال. نوها غنجاوبك تسنايش تجي نقطة الله يرضي عليك. نوها شحال هو المعدل اللي كيطلبوه في الباك باش نديرو طب؟ جاوبت على هذا السؤال نوها. حسناء المعدل العام الفايت كل عام وكيفاش كيكون على حسب عدد الطلبات اللي بغاو يجيو لكلية الطب. كيشوفوا إلا كان كثير ومعدل طالع كيطلعوا المعدل، إلا كان المعدل هابط كيطلعوا المعدل بالانتخاب. العام الفايت شدو بشي 15.53 باقي عاقل، العام اللي فات قبل منه 14.90، دونك كل عام هو المهم على أساس 14 الفوق بعدا هادي راه كاينة. صافي حسنا. سعيد، سعيد السؤال ديالك سعيد. سعيد ما عندك حتى شي سؤال؟ شكون اللي حسن واش ايكونومي اولا تكنولوجي؟ زعما شكون اللي عنده افاق بزاف؟ كلهم عندهم افاق بزاف، كيبقى الاختيار على حسب الميول ديالك. الله يخليكم الدراري ما تصيفطوا حتى شي سؤال حتى تجاوبتكم، نكونوا منظمين الله يرضي عليكم. راه كتعاونوني وكتعاونوا ريوسكم وكيكون استفادة للجميع. يلا فهمتيني هذا سعيد؟ كيبقى اختيار بناء على الميول ديالك وعلى الهدف النهائي اللي كتوصل ليه، اما راه كلهم عندهم الافاق النهائية ديالهم. اوكي يوسف. الو سعيد شكون كتابعو؟ تابعو متقالش.
نشوف شكون كوثر زين. كوثر زين. كوثر زين أستاذ بالنسبة لي بغا يدير الطب، أشنو التخصص خاص يدير؟ أولى بكالوريا وثانية بكالوريا. الطب تكوني علمية وصافي، بكالوريا علمية ممكن ديري بها الطب. يعني اش يعني تكوني فيزيك ولا اس تي تي ولا سيونس مات راه ديري الطب صافي. ياسمين راه ما غاديش نجاوب على حتى شي سؤال الا بس ما نعيط للسيا ديال التلميذ. الله يرضي عليكم نظموا ريوسكم. شكون اللي كيتقبل كلية الطب اس في تي ولا تي سي؟ بزاف. وعلى حساب النتيجة كاين اللي كيتقبلوا بزاف ناس في تي ولا ناس ما يمكنش نجاوب لك على هذا. انا كيدوزوا ان اكزامان كلهم صحاب السيونس مات والفيزيك ولا في تي كيدوزوا ليكزامان ايكري فيه 3 المواد الفيزيك ولا في تي والمات. اللي جاب معدل كيتقبل. ما يمكنليش نقول لك شكون فيهم اللي كيتقبل اكثر. يبقى النتيجة الأخيرة شحال جبتي فيها. مفهوم يا شنو؟ محمد أمين. محمد أمين واش سيونس اكس العام اللي فات لا ميديسين شدو؟ خلينا نقراو السؤال الله يرضي عليكم، ما تصيفطوش ميساج. الله يرضي عليكم. واش سيونس مات العام اللي فات لا ميديسين شدو؟ ما بغيتوش تنظموا راسكم الله يهديكم. ولا سميت محمد امين عاود صيفط لي الميساج اخويا، راه كيصيفطوا لنا الناس الميساج كيهرب. واش سيونس اكس العام اللي فات لا ميديسين شدو على 15 اما سيونس لا راه لا نوت كتكون موحدة. لا نوت كتكون موحدة، لا سيونس مات ولا بي سي ولا فيزيك نفس لا نوت. فهمنا محمد امين؟ فهمتي يا محمد امين؟ جاوبني. يحيى لا هذيك حيتاش قلت سيونس مات طايحه لا نوت في لي زوطخ انستيتوت في المعاهد الاخرى ماشي في الطب. الطب عنده معدل موحد. فهمنا يحيى؟ شنو هي هاد المعادلة اللي قلتي عافاك؟ شكون الخالي؟ عافاك. حبسوا الدراري الميساجات، حبسوا الميساجات. عاود صيفط يحيى. هي تسنى راه غادي نجاوبك، غير تسنى. حبسوا الدراري الميساجات. مالها ما تصيفطيش ميساج الله يرضي عليك، غادي نقول لك تعطيني الميساج غير صبر. شنو هي؟ وهادي محمد. الدراري راه كتعصبوا الله يهديكم. شنو هي هاد المعادلة اللي عافاك قولها لينا؟ لا المعادلة قلت لك دوك المواد المؤهلة كنضربوهم في معاملات خاصة وكتعطينا اون نوت فينال. مثلا المات كنضربوه في 9، الفيزيك كنضربوه في 7، الجي تي كنضربوها في 5 جوبونس الا باقي عاقل، الفرونسي في 4، المعدل الدورة الأولى مضروب في 1، وكلشي كيتقسم على مجموعة المعاملات كيعطيونا لا نوت فينال. صافي يا يحيى. يلا سلمى دكان. وي الدورة الأولى بوحدها يحيى، الدورة الأولى بوحدها، الدورة الثانية ما كنسوهاش. واش إلا درتي لا سلمى واش إلا درتي في الرغبة الأولى والثانية علوم تجريبية ممكن دير علوم رياضية في الرغبة الثالثة؟ وي ممكن ولكن هذا يعني أنك انت باغا علوم تجريبية. أما إلا كنتي باغا علوم رياضية راه خصك ديرها هي الأولى. عاودوها 2 مرات. مريم ما تصيفطيش ليا ميساج تنقولها لك. سكينة ال بي. واخا هيبة غادي تكوني على يقين انني غادي نقول لك عطيني السؤال ديالك، غير صبري حتى تجي نوبتك الله يرضي عليك. سكينة ما كايناش.
واخا صبر. جونة. سؤال عندك جونة؟ لا. رحباني إكرام. راه ما غنجاوب على حتى شي سؤال، كان غادي بواحد ليست عندي بالترتيب، مني نوصلكم راه غنقول لكم عطيو السؤال ديالكم، اذا بلا ما تبقاو تصيفطوا الله يرضي عليكم ونظموا ريوسكم عافاكم. رحباني إكرام، عندك شي سؤال سلبي؟ لا. دوز. اوكي. خديجة كليا جوبونس. خديجة اللي ديالها مكتوب كليا خديجة. اوكي. الا بغيت دير علم الاقتصاد شنو هما المؤهلات اللي خص تكون عندك؟ اول مؤهل هو الميول، هو الرغبة، هو ان داك الميدان عزيز عليك بزاف وعندك فيه واحد الهدف نهائي، راسنا واحد الطريق عارفة فين غادي. هذا هو اول حاجة واهم حاجة. ثاني حاجة خص يكون عندك مزيان في اللغة الفرنسية، لأن غتقرا باللغة الفرنسية. داكوغ. ثالث حاجة خص تكون أسي بيان حتى بيان في الرياضيات، زائد الاجتماعيات، يعني الجغرافيا سورتو. داكوغ. هادو هما المواد المؤهلة للتخصص. نتمنى نكون جاوبت لك على السؤال ديالك. هاجر. هاجر عندها ايميل ARHAG 291. هاجر. دابا هاجر إلا عندك شي سؤال، إلا بغيت ندير لهم تجريبية واش فيها شي أثر، واش شفتو بعدا في النظام كيفاش داير، واش مزيان هكا ولا ممزيانش. كلشي كيستافد، كلشي كنجاوب ليه على الأسئلة ديالو وما كاين لا روينة لا والو. ألوغ السؤال ديال هاجر إلا بغيت ندير لهم تجريبية واش فيها شي أثر. هاد السؤال هذا علاش كتسول؟ لأن مرسمينش واحد الهدف نهائي في حياتكم، كتقراو وانتوما ما عارفينش علاش هاديك القرايه، شنو هو الخير ديالها. لو ان كل واحد فيكم راسم هدف مهني وباغي يوصل ليه ما غنبقاش نسمع بحال هاد الاسئله. بون نجاوب. اي شعبه اي تخصص ولاو فيها اثر، كيبقى الاختيار ليك نتايا واشنو باغي دير في حياتك، وهذيك الحاجه اللي غدير فيك واش غترتاح فيها ولا لا. فهمنا الرجل؟ كلشي فيه اثر، علوم التجريبيه فيها اثر، علوم الرياضيه فيها اثر، اداب فيه اثر، فنون تطبيقيه فيها اثر، علوم التكنولوجيا فيها اثر، كلهم مزيانين. ولكن واش انت عندك المؤهلات لذاك الاثر اللي رسمه؟ واش غترتاحي فيه الا درتيه؟ هذيك المهنه اللي غتزاولي فيها واش غادي تلبي لك الرغبات ديالك الخاصه وبروفيسيونيل وهذا؟ هادو هما الاسئله خصكم تفكروا فيها وتلقاو ليها جواب. فهمنا هاجر؟ حمزه. حمزه سؤال حمزه. ولو اخي حمزه شكرا على الجواب. كلمه اجي الباب كلمه وذلك اش سونس مات كان. لا ما كانش هاد العام، ما كانش هاد العام سيونس مات دي في المعرفة. علاش؟ لأن الطلبة ديال التلاميذ اللي بغاو سيونس مات دي ما كانوش كتار، جوبونس باقي عاقل كانوا 3 ديال التلاميذ فقط اللي باغيين سيونس مات دي وصيفطهم للطريق. داكوغ. إلا كان هاد العام العدد كبير بغا سيونس مات غادي يفتحو شعبة ديال سيونس مات دي في المعرفة إن شاء الله. صافي كريمة. أسماء أجي ولا أجي بيتو سير أسماء. ولو إلا ما كتسمع حتى لعبة رضا راه المشكل من عندك، قاد البارامتر ديال الصوت. حمزة أنجار. حمزة أنجار.
تبدا حمزة أنجار. ألو، واش النقاط تاع الدورة الأولى هما اللي كيتحسبو بالنسبة ليك انت؟ كيفاش هي هادي؟ حمزة مفهمتش السؤال ديالك، عاد شرح لي الله جاي. أستاذ إلا بغيتي نولي طبيبة مختصة في الطب النفسي، أشنو التخصص خصني ندير وأشنو المدرسة يمكن نمشي ليها؟ الطب النفسي غادي تقرا يسمى شنو ديال الطب بالعام في كلية الطب، ومن بعد كتزيد التخصص ديال الطب النفسي جبونس فيه شي 3 سنين. هذا هو الجواب. يلا حمزة سير بيا، عطيني السؤال ديالك بطريقة أخرى، راه مفهمتش السؤال ديالك. واش النقاط تاع الدورة الأولى هما اللي كيتحسبو بالنسبة للي بغا يدير إيكونومي؟ إكزاكتومون، الدورة الأولى. فوالا صافي أنا جاوبت ليك. هبة مروان. هبة مروان. محمد أمين اش غنقول لك، كلشي مهم. كلشي مهم، ولكن إلا بغيتي تمشي ماشي مشكل، الله يعاونك. إلا كنتي ضروري باغي تمشي الله يسخر لك. هبة مروان. عندي سؤال، يلا سير بي راه باقي الدراري الآخرين ما بالك، مابيناش نمشيو حتى كلشي يجاوب. ما كتسمعيش أسئلة نديرو مشكل منتكلمش. يلا سير بي. وميم طون هذا دخلوا لاباج فيسبوك ساراو فيها مزيان، بزاف ديال المعلومات عطاوها هاديك تحتاجوها، داكوغ. بزاف ديال الأسئلة اللي كطرحوها ديالها تلقاو الجواب ديالها. أستاذ شنو هو التخصص ديال أولى باك ثانية باك بالنسبة للطب النفسي؟ زعما شنو البكالوريا؟ علمية وصافي، شي وصمات اس دي بي تي سي، المهم تكون علمية هكذاك. آدم الأمين مقبولي. آدم الأمين مقبولي. منال الرئيسي، شي واحد يكتب ليها عافاكم، قال لك كتبوا ليها انت غادي تفتح هذا الشيء في الفيسبوك، قولوا ليها مباشرة مثالي لايف غادي يدخل الاستاذ في الفيسبوك وفي فيديو يوتيوب. آدم الأمين مقبولي، ما عندكش سؤال ندوزو. سمية، ما بقاوش تلوحوا الأسئلة الله يرضي عليكم حتى نوصلكم، فكنا غاديين مزيان. أستاذ إلا بغيت ندير علوم تجريبية شنو هما المواد اللي خاصني نكون مزيان فيهم؟ تكون مزيان في الرياضيات، في اس دي بي، في الفيزيك، الفرونسي. سمية سير بها سمية. صيفطي ليا، عاودي صيفطي راه داكشي فعل فوق. عاودي صيفطيها سمية فين حدايا، راه داكشي طلع، داكشي الميساجات اللي كاين الله يرضي عليك، عاودي صيفطيها بنتي الله يرضي عليك. عاونو رضا قال لي كيفاش يخدمو الصوت. بغيت ندير زيد ايكونومي. شنو السؤال؟
يخصني شنو هما المواد. اوكي الوغ المواد درتي بدنا خصك الفرونسي غادي تقرايها بها، زائد الماء، زائد الجغرافيا الاجتماعية. ثلاثة المواد الأساسية بالنسبة للدراري اللي بغاو يديرو الاقتصاد. صافي يلا. حسام بوهاش، حسام بوهاش مشى مكاينش. إيمان، إيمان صبر ريكس كود صبر. واش ممكن دير إعادة توجيه إلا كنتي درتي سيونس مات وجاك صغير؟ سيزيام يعني في الأول دار سيزيام، في الأول دار ديال سيزيام إيمان. ممكن بيان سور، يعني الأول تاع في شهر 9 درتي سيونس مات بان لك قاس داكشي بغيتي ترجع لسيونس إكس، ممكن بيان سور كدير إعادة توجيه وصافي كدوز. صافي. أنس عنده الميل أنس صوات 2017. أنس سبق الله ذلك باش ندوزو للنهار. مكاينش أنس نهى. نهى اللي بغا يدير سيونس مات اش من المؤهلات اللي خاص تكون عنده أستاذ؟ كذلك مثبتي خاص يكون عنده مؤهلات جيدة جدا في الرياضيات، خاص يكون كيعطي في الماط، أزيد عليه الماط بزاف. أنا كنقول لكم لي فغي سيونتيفيك لي فغي ماتور داكوغ، خاص يكون مزيان في الماط، خاص يكون مزيان في الماط وفي في الفيزيك. أون بليس دو فرونسي خاص يكون تا صافا شوية فرونسي، كنقولش مزيان مي بون كيفهم داكشي اللي كيتقال وكيقدر يقول شي كلمات هكذا داكوغ. لأن غادي أبخي لو باكالوريا راه غادي يقرا بالفرونسي داكوغ. دونك سيونس مات ضروري من الماط مزيان يجي فيه معدلات مزيان، لأن عندك المعامل ديال 9 غادي كتشتا كي تمشي شي نقطة خايبة ونثبتي المعامل ديال 7. اوكي. وسنان 678 نعيمة. إلا بغيت ندير الطب شحال لا نوت اللي خاصني نجيب في الباك؟ إلا درت سيونس إكس دابا نقدر نوصل بها للطب؟ ممكن تقدري توصلي بها باش إلا درت من بعد اس بي تي ولا سيزون. وي سيونس مات ولا سيونس إكس ممكن دير بها الطب داكوغ. لي دو وصل لا نوت دو بريسيليكسيون تكون في إطار 14 على حسب كل عام شكون كيكون فيها. اوكي شكون مازال؟ ريكس كولد السؤال ديالك شحال هو ثاني أكبر معامل زائد؟ الأولى باك سيونس إكس غيرهم. والله ما فهمت ما فهمتش ريكس كولد. ثاني أكبر معامل فاش من بعد 7 5 صافي 5. محمد 10 منعرفش. كاين غزلان لي كلاس بريباراتوار راه حكيت لكم واحد الفيديو درتها في اليوتيوب على راه كاين اللين ديالها في لاباج فيسبوك ياك، انا نوريه لك هذا هو. شوفي بقاو معايا الله يرضي عليكم. غزال شوفي معايا ليكرون، صبر بعدا غزال واش كيبان لك ليكرون ولا لا؟ واش كيبان لك ليكرون؟ غزال كيبان لك ليكرون؟ البطاقة ديال الرغبة زكريا راه ها لو لين ها هو المرة الخامسة كنلفت. واكتيفي غزال ليكرون باش يبان لك، اكتيفي ليكرون. إلا ما بانش ليك ليكرون راه كاينة في لاباج ديال التوجيه اللي كاين فيها نتوما ديال المؤسسة،
غتمشي لتحت عاد تلقاي واحد المنشور على الأقسام التحضيرية، دخلي لهداك الفيديو غادي تفهمي كلشي بالتفاصيل، ما خليت حتى شي حاجة إلا وشرحتها في داك الفيديو صافي. راه هو في اليوتيوب وميم طون راه لاشين ديالكم هاديك إلا بغيتو تابونيو فيها راه مزيان. سيرة حفيظة الجرموني، مرحبا بك. حفيظة عندك شي سؤال ولا لا؟ محمد، يا لا سلامتك محمد. إلا بغيت نولي أستاذ تاع الفيزياء واحد من عام، شحال من عام؟ شحال من عام نقرا؟ خصك أولي من بعد بكالوريا دير لا ليسونس إجازة، العام الجاي راه غادي تولي بكالوريوس يعني تقرا 4 سنين، من بعد 4 سنين غتقدر دير الأستاذ. حفيظة مكايناش. هبة ماد، هبة ماد. واخا يحيى غادي تحط سؤال اخر غير انت غادي الله يحفظك وحط السؤال من بعد صافي، حيت ما نبغيش شي واحد يتقلق عليا يقول لك هذا كاع ما داتي انايا ولا شي صافي. مزيان شكرا. هبة ماد ما عندكش سؤال؟ موسي صفا، موسي صفا. مكاينش. سكينة ال بي، سكينة ال بي. حفيظة لا ماشي ضروري تكوني علمية وصافي. آخر أجل باش نعمرو بطاقة، آخر أجل هديك لكم 15 أبريل. أستاذ إلا بغيتي دير إعادة تجربة واش غدوز سيزيام علوم رياضية أو الأول ديال العام نوخر أنقلبها. إعادة التوجيه كتبدا دائما في بداية السنة. واش ضروري اللي بغا يدير سيونس إكس خاصو يكون جايب فوق 10 في الماط؟ سيونس إكس ماشي ضروري، ولكن راه خاصك تكوني كتجيبي 10 في الماط. غديري سيونس إكس وانتيا ميتة في الماط غادي غتكفسي راسك. هو ماشي ضروري ولكن خاص يكون عندك. سكينة ال بي الو سير. منال، منال اشنو هادي؟ منال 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 الرئيسي، منال الرئيسي. الو منال. زكريا، زكريا. زكريا والو. شكون اللي باقي ليا؟ شكون اللي مازال ما جاوبت على السؤال ديالو؟ بالنسبة اللي بغا يدير دابا غنبقى حيت لا ليست ربما ثالثها، ما تلوحوش السؤال حتى تشوفوني جاوبت على السؤال الاولاني تلاح باش ما يهربوش ليا الاسئله الفوق. ما غاديش نجاوب على حتى شي سؤال الا طلع الفوق لان صعيب نجبدو. يلا باش ما يضيع حتى شي واحد حقو الله ذلكم عاونوني. بالنسبه اللي بغا يدير سيونس مات خليني نقرا السؤال الله يهديكم. الدراري بديتو عاوتاني ودينا الجار حيد ما تصيفطوش حتى شي ميساج عافاكم. عطيني غير دقيقة باش نرجع للسؤال ديال شي واحد اللي كنت نقراه هرب. الأستاذ اللي بغا يحط سؤال آخر قلنا واخا. أستاذ بالنسبة للدراسة ديال الأساتذة قلناها ديال سبورت شحال
خاصني نجيب في الباك علمي شنو هما المواد اللي خاصني نجيب فيهم نقاط مزيان. الباك نونسيون اسي بيان فلاش الفوق، ودير بحال هذا كلية اللي فيها تخصص بالرياضة كتقرا فيها بونس الرباط، الأساتذة التقنيين كاينين فيها البونس ديال سميتو، صافي كتدفع عليهم وكتقرا ديك لابيريود ديال لا ليسونس 3 سنين، كتدفع المباراة ديال الأستاذ الرياضي. الأستاذ دابا كنلقاو بعض حبسو الأسئلة. زكريا عاود السؤال ديالك زكريا، راه ما كيخليوناش نقراو الأسئلة، كيعاود يلوحو الأسئلة وكيطلع سؤال كيزوق. عاود له السؤال كيزوق. يلاه سير زكريا سير. يحيى أستاذ دابا كنلقاو بعض المدارس مكيفرقوش ما بين السونسمات والسونسكس في معدل الانتقال. كاينين بعض المدارس اللي كيوحدوا المعدل، كيوحدوا معدل الانتقال على حسب كل شعبة. فهمنا؟ بحال لنسا مثلا، لنسا كيديروا نقطة موحدة ديال الناس ديال السونسمات بوحدهم وديال الفيزيك بوحدهم وديال اس في تي وهادي. اللي إلا بغيت ندير سيونس مات شحال نجيب المات كون كومون ابارتير دو 14 ليطون باش تطلع مبازي وي تجيب لي نوت ديالك في الانتقاء. المهم خص على الأقل واحد 14 يوم باش تعاود. واش البطاقة عندها أجل 15 أبريل؟ شنو هما لي نوت في الباك اللي غنتقبل بهم إلا بغيت ندير اختصاص؟ خليني نقرا السؤال. دابا تشوفو في الفيديو كيفاش كيقرا هادشي. بالنسبة للكونكور سكري واش خاصك تكون معمر قبل هاد الفورمولير ديال التمهيد سي ار بي تي ا؟ ياك ما كتقصد بها المدرسة الملكية للتقنيات الجوية هادي؟ داكا هاديك مازال ما خرجتش الكونكور ديالها، مازال ما خرجتش الإعلان ديالها. كتعرفوا بهذا المشكل ديال كورونا بزاف المدارس مازال ما خرجت حتى شي حاجة عندها علاقة بها، دونك مكاين حتى شي جديد. هو إلا بغيتي تعمرها بيان سير هاد البطاقة التفاعلية إلا حطيت لكم في الصفحة تعمر ودير فيها تعمر بطاقة الرغبات أي بطاقة الترشيح الخاصة ودير الاختيار ديالك بثلاثة هو دير فيهم بطاقة الرغبات علوم رياضية وبطاقة الترشيح الخاصة دير فيها علوم رياضية. ضروري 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 إلا ما درتيهاش ما كتسناش راسك ترشح فلوس. صافي خاصني نجيب الفرونسي ترونكونا حتى هي 13 14 الفوق. أستاذ مازال ما فهمت ديال القضية ديال إعادة التوجيه. في إعادة التوجيه كتكون في بداية السنة. حبسو لي ميساج حتى نجاوب على السؤال. حبسو لي ميساج الله يرضي عليكم. إعادة التوجيه كتكون في بداية كل سنة في جميع المستويات، ترونكونا بريمير باك دوزيام باك. ألوغ لنفرض مثلا كنتي دايرة سيونس مات ياك بريمير باك، قريتي داك السيمانة 15 يوم الأولى بان ليك داك المقاس ما فهمتي والو في صعوبة، غادي تطلبي إعادة التوجيه من الإدارة واحد البطاقة كتعمريها كديري فيها سيونس إكس صافي وكدوز مباشرة راه كتقبل الطلب ديالك. صافي إلا كان العكس إعادة التوجيه ديال ماشي لسيونس مات تما كتكون الإشكالية صعيبة لأن ما يمكنش داز واحد لا بروسيدور ديال الانتقاء ديال بغيتو تحولو لهذا، دونك كيكون الإشكال تقدر متقبلش الطلب ديالك. واش المات واش المات يعني دراري حسن ما ذلك من الأسئلة نقرا واحد السؤال.
لا نفس يعني في الأول ديال العام ماشي في ثاني العام، في الأول العام. أستاذ إلا كنت بغيت نولي طبيبة مختصة في الطب هادشي جاوبت عليه، شتي راه طلع لي داكشي الفوق ما. أستاذ إلا شديت ذاك SVT يمكن ليا نفهم الدراسة ديال ليكونومي. وي بيان سور ممكن. ما جاوبتكش أنا، عطيني عاودي لك السؤال. واش المات عندهم عامل كبير في ليكونومي؟ صبر نوريك شوف كيبان لك ليكرون مريم، كيبان لك ليكرون جاوبيني. راه باين معايا نمشيو لاباج فيسبوك، لاباج فيسبوك أو نمشيو لواحد الفيش ديال الشاعر. ما تصيفط حتى شي سؤال، راه ما كنشوفش دابا لا لي كيستيون، انا في لاباج فيسبوك. قلتي لي غير ليكونومي، ها فيش خاصة بغير تجري ديال الرجل فيسبوك باش تخصو المعلومات كاملة. هي هاديك الو قلتي لي الرياضيات، ماشي الرياضيات معليش يبان لك الرياضيات المعاني ديالها واخا مكيبانش ليا تما نمشي نحلها في نصبرك تنص تنكو ماشي رياضيات ولا بكالوريا المعامل ديالها سوف حمزة. والله ولدي ما بديت لي بهذا السؤال ديالك، عاود لي اخر مرة الله يبارك ما يصير حتى شي واحد السؤال تنجاوب على حمزة، وقال لك 5 مرات هو كيطرح السؤال. إلا ما تقبلتيش أي حاجة راه كتكون لا ليست ديال المقبولين، غادي تشوفي إلا كاينة سميت تماك راه كاينة، ما كايناش يبقى منقبولش. حمزة عاود لي في السؤال ديالك حمزة نجا. كنعلقوها في الساعة في أي حاجة، كتعلق في كل بداية السنة. سيونس إكس إلا بغيتي ديرها راه صافي غير عمرها في بطاقة الرغبات راه كيعطيوها لك، ماشي ضروري تجيب شي نقاط إيجابية. يلا حمزة كسر فيه. خرج صافي اوكي. شنو هما المواد اللي كتعتمد عليها ليكونومي؟ شتي هاد السؤال راه جاوبت عليه شي 2 مرات، دابا دخلتها مريم. بون الفرونسي نهار اجتماعيات بالنسبة للأستاذ ديال سبور ديك الليسونس، واش غتقراها في لافاك ولا في المدرسة ديال الأساتذة؟ المدرسة ديال الأساتذة، حتى في لافاك كاين الأساتذة اللي كيقبلو من لافاك الليسونس من لافاك على حسب التخصص اللي اختاريتو. ولا نوت علمية سيونسيك شحال تجيب مفهمتش. أستاذ بغا يقرا طب نفسي خارج المغرب، شحال خاص يجي في البحر؟ فين خارج المغرب؟ لا بلاصة لما كنا دولة سميتو ديالها تركيا ولا فرنسا. فرنسا كيطلبو شي المعدل فعلا.
تركيا ما عنديش عليها معلومات كثيرة على تركيا، بالنسبة للتخصص اللي طلبت ديالها يعني طب نفسي كبير، ما نقدرش نجاوب على تركيا. فرنسا أبارتيغ دو 13-14 شحال تجيب في سي جي بي لو بيتيل سيونس اكس؟ قالت لكم سيونس اكس هو شعبة مفتوحة للجميع، اللي بغاها كيعمرها في بطاقة الرغبات فقط، مكيديرش بطاقة الترشيح نفسها، يعني تجيب واخا غير 10 فيهم راه تقبل فيها. علم الآفاق ديال علوم الاقتصاد راه حط لكم في لاباج فيسبوك الآفاق ديال علوم الاقتصاد ديال جميع الشعوب، رجعي ليهم مريم ديالي. إيجابيات ديالها كيعطيوك الدبلوم ديال انجينيور ديتا، بحال راك جبتي من لي كلاس بريبا، ولكن ما مازال المقارنة بين لي كلاس بريبا ولا تقرا 5 سنين كيعطيك دبلوم ديال انجينيور ديتا، وكتدخل على راسك في الخدمة. صبروا أستاذ هند ما تصيفطوش ميساج، هو الأستاذ اللي بغا يدير ما قلناها جاوبنا. أستاذ واش خاصني ضروري ندير سيونس فيزيك باش ندير علم نفس؟ لا ماشي ضروري، تكون علمية وصافي. زكريا والسيونس مات خاصك تعمر بطاقة بجوج، وي سيونس هاني نعاود المرة الثالثة، بطاقة بجوج كيعمرهم، اللي بغا يدير علوم رياضية، علوم اقتصاد وتدبير، فنون تطبيقية، علوم تكنولوجيا كهرباء وميكانيك، هما اللي كيعمرو بطاقة بجوج. منال الرئيسي واش سيونس اكس فيها آفاق؟ وي فيها آفاق كما أن جميع الشعب فيهم آفاق. أستاذ واش اللون مهمة؟ سيونس مات اللون وي مهمة سيونس مات. نساولا لي كلاس، أحسن حاجة هما لي كلاس، ولكن أصعب مسار في الحياة التلميذ اللي ممكن يدير هو المرور من أقسام تحضيرية، غادي يشيبو كيولي قبل الوقت، ولكن راه كتضمن واحد المسار اللي فيه آفاق كبيرة بزاف ومهمة. إلا عندك الجهد ديالك توكل على الله. على ذكر لي كلاس بريباراتوار رحت لكم في فيسبوك، ها هو نبغي لكم فيسبوك راه كاين اللين ديال الفيديو اللي كيهضر على لي كلاس بريباراتوار في لاشين يوتيوب اللي درت لكم، وداك نوريها لكم. متصيفطو حتى شي ميساج لأن ما كنشوفش الميساجات ديالكم في هاد كتهبطو لتحت. نبقاو معايا واحد الدقيقة. هذه هي القناة اللي درت لكم، قناة في اليوتيوب، وهذا الفيديو ديال لي كونسيرفاتوار، هذه ديال الأقسام، هذه ديال ليدكس الثانوية الثانية من الإنجليز، فيديو سيرو شوفوه. وها هو الفيديو ديال غادي يديكم اليوتيوب، وهو فيه 8 دقائق، فيه 13 دقيقة بلوتو. تفرجوا راه جميل، معلومات كاينين هنايا، نوريكم غير نبدا عليه. ندوز شنو شتي مسطرة الترشيح، شروط الترشيح، نهاية الترشيح، كيفاش دير، شنو هما الشعب اللي كاينين فيه. تدخلوا ليه وشوفوا وديروا بارطاج لاشين وسجلوا فيها إلا بغيتو صافي. دابا نرجع لدابا نجاوبو ميم طون نتوما تفرجوا فيه. هذا وسام، إلا بغيت نقرا الهندسة الميكانيكية مورا الباك، واش خاص نكون داير تكنولوجيا ميكانيكية؟ وي ضروري، ماشي ضروري من الأفضل، لأن كيسر ليك الطريق ليها. أستاذ واش لونجلي مهمة سيونس مات؟ مهمة وماشي مهمة،
مهمة لأن تبعث وطني، وبالتالي مهمة. واش لونجلي قلناها كتكلف أكثر من لي كلاس؟ لا أبدا أبدا، لا ماديا ولا معنويا، بجوجهم بعدا ما كيكلفوش ماديا. راك كتقرا عند الدولة كتخلص والو. شحال نطلب اللي بغا يدير طب ورا الباك والنتيجة 25% الجهة 25% الوطني، خصك تضرب على 15 الفوق 14 كدا 90 الفوق. لونجلي في ليكونومي، لونجلي مادة عادية إلا ما كتقراش بها. فرونسي هي اللي باش كتقرا المواد ديال التخصص. مرحبا منال. لا فاق ديال سيونس اكس وسيونس مات كاينين في لاباج بحال هاد الاساس غريبة. زكريا نجاوب عليها انا كتاخد أكثر من 3 سوايع نبقى نهضر معاك فيها. دخل لاباج فيسبوك، رجع للمنشورات السابقة تلقى الآفاق ديال كل تخصص. الله يرضى عليك صافي. أستاذ دابا إلا درت علوم رياضية زياد وبغيت نقلبها ثالث ثاني الأول ديالها، وي ممكن تغيرها لعلوم فيزيائية أو الحيط، ممكن دير إعادة توجيه. أستاذ ما جاوبتينيش. إلا بغيت ندير الطب النفسي شحال خاص تكون في لانوت؟ واش بالضبط خاص تكون في شهر آداب؟ هنا مواد غنركز عليهم. واش نتيا أدبية ولا علمية؟ واش ذكرتي هنا الشعر ديال الأدب؟ هند مفهمتش السؤال ديالك. قلتيني الخرجات في لانوت. كريمة واش لينصا كتكلف؟ جاوبت على هاد السؤال ديالك. أستاذ واش الجينيرال فيها شي صعوبة؟ إيكونومي ليكونومي جينيرال هو كلشي صعيب وكلشي ساهل على حسب نتيا المستوى ديالك. غير هو ليكونومي خصها وليداتي تكون عندكم فرونسي، لأن الفرونسي مهم. باش كتجاوبو المواد بالفرونسي الامتحان الوطني راه كتجاوبو بالفرونسي. واش علم النفس بالضرورة خاص فيه أدب؟ لا. واش بغيتي الطب النفسي ولا علم النفس؟ إلا كان علم النفس راه ديريه بالأدب. الطب النفسي راه خصك تكوني سيونتيفيك علمية، تكوني مزيانة في المواد العلمية. صافي جاوبتك هندير. والمواد اللي غنركز عليهم هما المواد العلمية. ركزي على المواد العلمية. غير هو الطب النفسي يا بنتي هند راه كديريه من مورا ما كدوزيش 7 سنين ديال الطب العام كلية الطب. صافي اللي بغا يدير الطب ورا باك خاصو يقرا لي سي بي تي أو بي سي. خصو يقراهم بجوج ويزيد عليهم الماستر هو. يعني خص تكون انتي كتهضري على التوجيه راه تكوني إما اس بي تي ولا بي سي ولا سيونس مات راه ديري الطب. المهم خصك تكوني علمي وصافي. واش تدرس اللي خارج إلا قبلاتك مازال كيكون خاصك دوز كونكور بحال المغرب؟ على حسب كل مدرسة كل يونيفرسيتي واش كيطلبو منك. فهمتي الكلام؟ على حسب كل جامعة. باش نجاوبك على هاد السؤال نقول لك كيطلبو لنا شحال كنقرا التخصص الطب النفسي من مورا. يمكن إلا باقي عاقل شي 3 سنين واقيلا ولا عامين والله ما بقيت عاقل. بليز هضر لينا شوية على لي كلاس بريبا. كريمة كتفرجي في ليكرون ديالي ولا لا؟ كريمة راه كاين فيديو تماك هو كتشوفي فيه في اليوتيوب. دخلي اليوتيوب وعاودي شوفي هذاك الفيديو وابوني لاشين باش يوصلوك الجديد. راه هذاك الفيديو دابا اللي كنطلق لكم فيه التفاصيل المملة. ما كاينش شي فيديو في اليوتيوب
يعطي دوك المعلومات بدوك الطريقة مضبوطة ومحيانة. داكوغ. باين السي الجاي ان شاء الله الى لقيت الوقت راه غندير لكم شي فيديو تا هو عليه. داكوغ. و ميم طون في لاباج فيسبوك يحيى غادي نلوح لكم لي زافيش ديال كل ايكول، كل نهار غنلوح لكم لي زافيش ديال كل ايكول صافي. وردوا البال في لاباج عاوتاني فيسبوك راه كل نهار داير واحد السلسله سميتها ان جور ان ميتيي، كل يوم مهنه. غنبقى نهضر لكم على المهن، غتلقاو دي زارتيكل على المهن. راه لحت لكم اليوم المهنه ديال الطب، والدراري والبنات اللي كيسولوا على الطب راه كاين واحد المنشور في لاباج فيه ميدسان جينيراليست، نهضر على الميدسان جينيراليست شنو هو. باش تكون فيسي ميليتير كاينين مدارس عسكريه ضروري تدوز منهم، بحال المدرسه ديال الكلاش. واش اللي جاب فوق 15 في الباك وبغا يكمل قرايتو برا مثلا فرنسا واش فيها الطب؟ وي بيان سور ممكن. ان شاء الله العام الجاي ملي كاع الدراري اللي بغاو يكملوا الدراسه ديالهم في فرنسا يكونتاكتيوني في شهر 9 يجيو عندي للبيرو يقولها لي راه كل عام كندير واحد لاليست ديال الدراري اللي بغاو يكملوا الدراسه ديالهم في فرنسا او اوكرانيا، كنعطيها للاداره باش يسجلوا سميتهم تماك باش نتبع معاهم لا بروسيدور. دونك انا قلتها لكم تاع اللين تاع الفيديو فين غنلقاه، ها هو غنلوحو لك دابا كامل. يلا غنلوح لك اللين وتسجلي تكسر بتيكوشي داك الشاي كوبي دونك كالو وهو أستاذ عشر عاود شاف داك اللين ديال بطاقة الرغبة واخا بيت ولي نرجع للباج. هادشي مالك صبري معايا واحد الدقيقة قبلتي باش نجبد مزيان. كاين هو الأول في لاباج هاهو شتي هاد المنشور هذا. مرحبا مريم عليك بليزير هاد التيمة حتى مشكل يعني نكونو منظمين ونصابرو ومنظمين بخير ولكن. أستاذ بغيت ندير بيسي في دوزيام باك شنو أحسن ندير سيونس ولا سيونس إكس؟ اللي عجبك غير زمان كنتي مزيانة في المات ديري سيونس مات، كنتي المات كتقاتلي باش يلاه تجيبي ولا نوت ولا مكتفوتيش في الديك 14 من الأفضل دير سيونس إكس. أستاذ باش نعرف واش غنتقبل سيونس مات يحيى غادي تكون واحد لاليست ديال المقبولين كتعلق من بعد كدوز هاد العملية كنعلقوها في الإدارة المؤسسة. غادي إلا لقيتي سميتك تماك راه مقبول، لقيتي سميتك في لائحة الانتظار غتسنى 3 شهور، ما لقيتيش سميتك فيهم بجوج ديال مقبولش صافي. أولا تقدر تلقى سميتك تماك وقدامها غير مقبول ولا مرفوض. انت كتعلق واش بداية العام؟ وي بداية العام بعد ما كنسالي العملية ديال الانتقال قبل من دابا. لا بداية العام هاي شنو؟ أستاذ واش اللي جاي 19 مارس كيتقبل اوتوماتيكمون؟ هو غادي يتقبل غيكون في لاريست كيدوز مع الدراري في الانتقال، ولكن اللي جاي بمعدلات بحال 19 هذا عنده لي شونس كثير انه يكون مقبول. أستاذ سيونس بي سيونس بي زعما كاين في المعرفة إلا ما كاينش، ولكن إلا كان طلب كبير هاد العام نقدرو نديرو قسم فيه. و16 حتى هو عندو لي شونس. ألو واش قلتو هاد الدراري عييتو ولا لا؟ بركة عليكم. كنقول الدراري راه ماشي كنسى البنات، غير الدراري والجامعة البنات والدراري إن شاء الله. مرحبا يا شباب. تحكي كريمة
كتعرفوا بلونجلي كيقولوا جايز، ملي كيكونوا الدراري والبنات الزوين كيقولوا هيلو جايز، كيكون فيهم حتى البنات. دونك راه كتقصد الجميع. شكرا استاذ سوزلينا، مرحبا كوثر افيك بليزير. كاين فيكم اللي ديجا جا عندي البيرو ديال لا؟ شحال خصني نجيب في الباك استاذ؟ لاش اي حاجه. اش باغي دير ريكس؟ الا بغيت ندير دونتيست. دونتيست ولي عول على 16 الفوق. طب الاسنان ديما لا نوض ديالو طرف 16 الفوق من بين جهوي والوطني 25 75 بشحالاش. سنين. صبر نتأكد باش ما نقولش شي معلومة اللي تكون نسيتها. اجي شوفوا معايا لافيش، شوفوا معايا لافيش هادي، شوفوا معايا لافيش. هما لي نوت دو بريسيليكسيون ديال 6 سنين 16 2016 حتى 2018. باين سي جي الدراري ديال اس في تي 15 50 ياك في 2016 و 2018 15 45. سيونس مات شفتو ديما لا سيونس مات ناقص المعدل ديالهم مقارنة مع الاخرين. سيونس مات 13 شونس شوف 13 45. وسيونس ايكونومي الناس ديال الاقتصاد ديالنا التخصص هذاك كتكون حتى هي ناقصة 13 12 55. لينسا 2016 دو 15 40 بالنسبة للبي سي بقات ديما 15 40. سيونس مات ناقصة 12 شونس 12 12، ولكن اس في تي 16 شونس للفوق. لينسان 16 75 في 2016 17 25. هادشي في البي سي ولا في تي. سيونس مات 13 40 13 40 ديما. الناس ديال المهني بكالوريا مهنيه ولا بكالوريا تقنيه 16 70. وهنايا فرقوا 16 40 16 و 13. لا ميديسين اللي سولتو عليها العام ديال 2018 14 55 في كازا، 15 80 في كازا، في الرباط 14 55 في كازا، 16 80 فاس 14 80 وجدة 14 مراكش 15 20 طنجة 14 95 وأكادير 14 95. كلية الطب شوف معايا شكون اللي سولني على كلية الطب مازال. ها هي شتي ديما 16 الفوق 16. لا فارماسي حتى هي 16 الفوق صافي. هادو راه كاينين في الموقع ديال التوجيهات ديال الظهر. غادي نلوحها ليكم في لاباج فيسبوك ان شاء الله. زيد شكون مازال راه كاين لي شي اسئله طلعوا الفوق ما نقدرش نشوفهم. باش لا سيليكسيون كتكون بازي على الدورة الأولى ولا الثانية. سيونس مات الدورة الأولى أستاذ، واش النتيجة ديال الدورة الأولى خاصنا على النتيجة ديال الدورة الثانية غتأثر علينا فاش الاختيار على سيونس مات؟ كنعتمدو على الدورة الأولى أستاذ. أنا شعب من شعب هندسة، كاينة شعب من الطلبة في المغرب مزيانة. وشحال عام غيكون فيه المرافقة الهندسة؟ الهندسة المعمارية ولا كتهضري على الهندسة بشكل عام؟ زكريا ها هو اللي راني فتو لكم دابا. الهندسة بشكل عام الهندسة بشكل عام راه واحد المجال كبير بزاف، ولكن الانسان يكون ذكي ويقلب شكون هما المجالات اللي مطلوبه الان. انا في نظري الشخصي المجالات اللي مطلوبه دابا حاليا هي المجالات اللي عندها علاقه بالانفورماتيك. تو سكي انفورماتيك راه مطلوب، وواحد الميدان جديد مطلوب بزاف لا في برا ولا هنايا، واحد التخصص ديال البيج داتا. عقلوا عليه ثلاثه بيج داتا انا كتبت لكم هذا مطلوب بزاف. و نقول لكم يتخلصوا فيه خير. استاذ واش الطب النفسي كيبغي معدل؟ الطب النفسي راه قلت لك هبه ما يمكن لك ديريه الا من بعد ما كدوزي 7 سنين ديال الطب العام كتخرجي
كتحصلي على دكتوراه في الطب العام عاد ممكن ديري التخصص ديال الطب النفسي. فهمنا؟ يعني راه تكوني دوزتي سنين. صافي شنو باقي؟ بارك عليكم باقي مرة أخرى إن شاء الله باش ما نطولوش بزاف ثاني مرة أخرى إن شاء الله. وما تنساوش راه لاباج ديال صلة الوصل بيني وبينكم زائد ديك هذا اللين ديال لاشين يوتيوب صبرت لكم اللين ديالها باش توصلوا لجميع الفيديوهات اللي كتعلق بكم. ها هو يلا ابونا باش وقت ما وصلت شي فيديو توصلكم ان شاء الله. مرحبا ياسمين، شكرا بزاف ليكم الدراري البنات، ميرسي بوكو بور فوتر بريزونس. كنتمنى يكون هاد لابليكاسيون تاعتي شي واخا كانت الاول في ديال الصوت وهذا مي اسبيرون في الاخر كان داكشي مزيان. دونك اون ريست اون كونتاكت الدراري. راه فوزافي لاباج فيسبوك، الا كان شي واحد محتاجني في الخاص نصيحة هو انكم تانستاليو لابليكاسيون تيليجرام ياك، راه احسن من الواتساب بآلاف الدرجات. هي صلة الوصل بيني وبينكم طلبية، لأن كاين شي أسئلة كتطرح ليا ميمكنش نكتب، دونك الصغير بانني نجاوب بالكتابة فو تيليجرام. أنا نصيفط لكم النيميرو ديالي اللي كندير في التيليجرام، ها هو سجلوه عندكم. اون فوا تأنستاليو تيليجرام سجلوا النمرة ديالكم عندي ديالي عندكم وصيفطوا ليا ميساج فيها ياك، راه نمرة أمريكانية ولكن راه خدامة. يلا سجل لكم هذه. لا ما غيكونش اخر لايف غير، وكان هذا اصلا كنت كلمه نبرمجو للدراري ديال الجهد على اساس ان شاء الله من بعد غادي ندير خاص بكل شعبه. يعني غيكون واحد اللايف خاص بالعلوم التجريبيه، لايف خاص بالعلوم الرياضيه، لايف خاص بالفيزيك اس بي تي وهكذا ايكونومي. سجليه في سجلوا عثمان، سجلوا في لي كونتاكت، سجلوا بسميتي ياك، دير موجه المعرفه وسجل هاد النمره تاع النمره ديالي ودخل تيليجرام وصيفط ليا ميساج فيها وانا غنجاوب، غيولي نجاوب بيني وبينك اوديو. صافي يلا بارطاجيو لاباج، بارطاجيو لاشين، وحتى هذاك النمره بارطاجيوها للدراري ديال. ميرسي بوكو، وان شاء الله الا كان لونجيسترمون مزيان راه غادي نبارطاجيه سواء في لاباج وفي لاشين يوتيوب. باي باي عليكم، علي بون شونس ان شاء الله، والله يسمع علينا الوباء هذا وان شاء الله نرجعوا لمؤسستنا بخير وعلى خير، صحه جيده ان شاء الله. سلام الدراري، سلام، شكرا، سلام.